السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا دوزتوا العيد نتوما والاهل ديالكم في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. جيتكم بهاد السلطة اللي هي منعشه وخفيفة وظريفه وسهلة ومقادير بساط، ممكن توجدوها وتديوها معكم للبحر، ممكن تعتمدوها كوجبه عشاء خفيفة ظريفة، ممكن ترافقوها مع الاطباق ديالكم. المهم لكم الاختيار، جبتها لكم قلت نشاركها معكم، سهلة. بسم الله على بركة الله. عندي ال maïs، عندي thon، عندي مطيشه مقشره مقطعاها شنيفات، البصله كذلك. والمقادير على حساب الرغبة، نتوما تكثروا او لا تقللوا. عندي الملحة والبزار، عندي المقارونيه. درت هنا هاد المشعوبه، ممكن ديروا نتوما اي نوع ديال les pâtes. غادي تسلقوهم في الماء والملحه وتتسلقوا، ما تخليهمش يهراو بزاف، يبقاو شادين الفورمة ديالهم. وغادي نصفيوها ونخليوها حتى تبرد عاد نحضروا هاد السلطة. غادي نديرو كلشي ضربه واحدة، جميع العناصر، سهلة ومنعشه وخفيفة، غادي تعجب ان شاء الله، تعجبكم وتعجب وليداتكم، لان بزاف الناس عجبتهم عندي وقلت نشاركها معكم. كلشي كنديروه، العناصر كلها هي، وكنزيدوا الرشيشه ديال البزار يكون على حساب الذوق، والملح، غادي نزيد واحد شوية ديال الزيت البلدية. الا درتو الطون بالزيت ديالو ما تحتاجوش تزيدوا الزيت، الا صفيتوه كي درت انايا غادي تزيدوا واحد شوية ديال الزيت. واللي وصلت لهنايا وعجبو الفيديو، ما تنسونيش من like، الله يجازيكم بخير فضلا وليس امرا. واللي اول مرة كيشوف القناة يتشارك معنا ويفعل الجرس باش يوصلوا ان شاء الله كل جديد. وكنتمنى منكم تشجعونا، وكنتمنى منكم ديروا لنا تعاليق زوينة محفزه اللي يخليونا ان شاء الله نعطيو. صافي كنحركوا كلشي مزيان، البصله وتخلط كلشي ينسجم، كاع العناصر ينسجموا. هنا بالنسبة للبصله انا كتعجبني نديرها كشعيرات، نتوما لكم الاختيار على حساب الذوق ديالكم. البصله قطعوها كيف ما بغيتو، مطيشه حتى هي ممكن تقطعوها مربعات. اللي مهم انها بنينه وسهلة ومشبعه. ها هي حضرتها، قدمتها لكم بهذه الطريقة، قدمتها بالمايونيز. ممكن ما تقدموهاش غير لا مايونيز ولا كيتشوب، هكاك تخليوها كتجي رائعة في البنه. وكنتمنى تعجبكم، وبصحه والراحة، والسلام عليكم، في امان الله وحفظه.